ولا يهمه. ولا مات الحيل بجسمي مات الحيل بجسمي هل بعدها من حبايب الألم قليب بعدهم هل يما يا يما حبايب اللي يعدوني ولا بعدها وبفارس عيوني على صايا يا غابة هل يعم قفان يا ابو علي مضيت زادك لك رام الناس مضيت اذا يكاس عمري بيوم مضيت بتحلى بالعجاويد الاطياء يا يابا افرح كسان الحزن حنت جيت افرح كسان الحزن حنت تذكرت الزمن لو دام ما يدوم تذكرت العرب والدار والبيت يوم انقاد الليالي قمر ونجوم ناس كثير مثل الخبز والزيت وناس كثير سطرة يا ابو هدوم أنا لبكي عبلت بيك أتربيت أصبح جيش هال الغرب مهزوم لبكي عبلت بيك أتربيت أصبح جيش هال الغرب مهزوم أنا من لوعة الأيام أني أنيني من قلب وجعان مألوم يا ريت تعاود الأيام يا ريت ترجع بالسعادة علي لو يوم قال عندي بيت لكن ما تهنيت وبيت الجار يا ابن العم مهدوم او عندي نار ولكن ما تدفيت وكل شي من نصيب الناس مقسوم رويت الناس نبع الماي مغويت وصرت أدخل عداري ضيف معزوم يا حوفك يا سبع لن كان ذليت ترى المعروف بها الزمن مذموم قال يا حوفك يا زماني كيف ذليت ترى المعروف بها الزمن
مذموم إذا عقلك لكل الناس أعطيت بتقضي العمر مكهور مظلوم وإذا وعدك لكل الناس أوفيت بتلقى الغانم وبالخير ملزوم ما شفت الناس لا بدلي ولا جكي عز الرجل ثوبه يكون محشوم وإذا بجارك بالمصايب غاد شفيت مصيرك يا لحم على الخشب مفروم لن جيت وترجع لعمل لعض الناس لو تيجي ترجع أسير بنافخ بنفعل ثعابين بعض الناس لو تيجي ترجع يسير ينافخ بنفخ الثعابين وبعض الناس حتى نجيت ملفاه بتشعر بالصدر رقص الشياطين كريم الأصل ما بتتعب شوياه وبرد لك غمارك حين بحين وقليل الأصل عادارك لتدعاه بكسر الدل وبسرك للفناجين الما بيهم الرجل يبني منايه مدام ايام بعمري عديدين بس اللي عرف للجرح دواه وخير الناس بالدنيا المليحين وانا ربي يا ابو هيثم ترجى واقول له يا ستار يا رب يا معين تشفي ابو الهيثم وتعلي لواه وتظل داره دار الكرم والدين اهلا وسهلا بالحبايب بالقرايب بالجيران اهلا ابو سنان بهالحاره المحترمه طيبه بدناش ولا واحد بالنص ما يدبك نترجك عشان في عنا غويس كثير كل من يلف وينقلب حده شيخ ابو عم ابو حتى يتم السلام يا فادي بالله اخواننا اذا بتسمح خاطركم اذا بتسمحوش انا بطلع وانت ضل بالنص